بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. نتكلم عن مين يا هاني؟ حبقوق. اسمه حبقوق، يعني القاف عليها شده وضمه. حبقوق، تمام. الاختصار بتاعه حب، تمام. تصدقي تصوني بتقول حب. هو اسم حبقوق معناه المعانق او المحتضن. المعانق او المحتضن، ودي عشان بيقول لك ان هو دايما كان النبي، وبيقال ان لغايه النهارده كل انسان ليه حظ من اسمه، يعني جزء من اسمه يعني. ف نخليه ولا نطفيه؟ نخليه. طب ارفع، هات لي لا نرفع بس. ماشي انا بس هنرفعها بس. طيب، قلنا حبقوق معناه المعانق او المحتضن، وده لانه زي ما قلت لكم واحنا بنتكلم عن سفونيا النبي ان حبقوق مسك في ربنا وقال له زي ما يعقوب قال: لا اطلقك ان لم تباركني او ان لم تجبني على الاسئله. كان السؤال الرئيسي عند حبقوق عن بابل. انت مصر ان بابل تيجي؟ بصوا، الانبياء كانوا بيتعاملوا مع الاشياء على انها حقائق، على انها حصلت، مش على انها يمكن ولا لسه بدري ولا لا لا لا. انت بتقول ان بابل جايه وهتخرب يهوذا وهتهد الهيكل، ونبوخذ نصر ده هيعمل اللي ما اتعملش. طيب يعني بابل دي امه عاصيه، امه غير امينه، امه مش بتعبدك، امه مش بتعرفك. حتى الامه اللي ما بتعرفنيش انا استخدمها عشان تأدب أولادي. وده بيحصل كتير، ساعات كتير تبص تلاقي حد زميلك في الشغل مش من ولاد ربنا، وتلاقيك انت عملت حاجة بقصد أو من غير قصد يمسكك يبستفك. حصلت كتير. ويقول لك بقى انت عاملة نفسك بتاعت ربنا، وتلاقي التعيير جاي لك على أصوله وتحس ان ده صوت ربنا. مش غريبة؟ لا مش غريبة. الأنبا أنطونيوس واحدة ست مستهترة بتستحمى ورت له طريق الرهبان وما كانش فيه رهبان. قالت له: ده جوه فين يا ست؟ ما كانش فيه إلا الأنبا بولا ومحدش يعرفه. صوت ربنا. مش كده البابا شنودة يقول لك اتعلم تسمع صوت ربنا في أي حد وفي أي حاجة، في أي مناسبة تقدر تسمع صوت ربنا لو أنت موجه قلبك. لو ما كانش موسى قال أميل وأنظر لماذا لا تحترق العليقة وهي مشتعلة بالنار، ما كانش حصل كل هذا الخلاص العظيم عن طريق موسى. تمام؟ طيب، بس في نقطة تانية مهمة. ربنا قال إن هو برضو في حبقوق هيدين هذه المملكة وهيأدبها. ليه؟ لأنها تجبرت وتصورت إن هي عملت كده وقدرت تقتحم بيت الله وتبهدل الناس وتكسر الهيكل بقوتها، مش بسماح من ربنا. فكان لازم إنها تتأدب. ده هم عملوا فظايع، وبابل لا تبنى إلى الأبد، وما زالت النبوة دي متحققة. وقلت لكم قبل كده ان صدام حسين حاول يبني بابل وعمل مؤتمرات ويرجع حدائق بابل المعلقة، وكان خلاص يعني بدأ واتعملت الرسومات وبدأوا لسه هيبتدوا في التنفيذ. قامت الحرب بتاعت العراق وإيران، فاتنسى المشروع. افتكر دي جت في الثمانينات، حرب العراق وإيران دي. المهم، حبقوق من سبط لاوي، وسبط لاوي كان موجود فين؟ مين شاطر بقى يقول؟ كان موجود في مملكة إسرائيل ولا مملكة يهوذا ولا مملكة إيه؟ وفين الأرض بتاعته وجرى فيها إيه؟ في يهوذا. طب الأرض بتاعته فين؟ مش كل سبط كان ليه أرض؟ ملوش أرض. برافو. قال له: أما أنت فنصيبك، أنا نصيبي هو الرب. وكانوا بياخدوا بعض المساكن عند الأسباط بياخدوا، لكن الحقيقة مش الحقيقة، الأساسي كله كان فين؟ في خدمة الهيكل. لأن ربنا قال لهارون وولاده: لا تبرحوا هذا المكان، ما تخرجوش من هذا المكان، أنت نذير لربنا، تعيش طول عمرك هنا، تاكل أكلك هنا، تعيش. عشان كده كان ليهم أوض لما اتعمل الهيكل يعني. تمام؟ كان حبقوق
عشان تعرفوا حتى برضو من اسمه الرقة، اسمه المعانق او المحتضن، وقلنا السبب هو كان رئيس مغنيين في الهيكل. واضح انه كان فنان وكان بيرنم لربنا. رئيس مغنيين ده يعني مغني عظيم يعني. على الاوتار تهيألي اه نهايه السفر 3 تقريبا، وذلك على الاوتار. يبقى هو عامل زي داود النبي بقى، راجل مرنم عظيم ورئيس مغنيين في الهيكل و كتب نبوته علشان الوحش يعني. انت بقى قبل موسى ولا بعد موسى؟ لا بكتير بعد موسى بكتير. ده احنا دلوقتي 612 قبل الميلاد، يعني بعد موسى بكتير. ده موسى ده كان 1000 وشويه. تمام، كان لو اكتب النبوه بتاعتي على الوحش يعني. تمام. ما هو اي حاجه زمان كانت الواح، ما كانش فيه ده مرتبط باختراع جديد يكتبوا عليه يعني. طيب كتب قبل 612 اللي هي السنه الرئيسيه اللي خربت فيها نينوى، فاكرين لما اتكلمنا؟ لكن احنا بنتكلم عن هو يعني لما قلنا في الجدول اللي عملناه في اول مره، قلنا انه حبقوق كتب نبوته 627 قبل الميلاد، يعني في اواخر القرن السابع قبل الميلاد. تنبأ عن بابل انها هتكون مدينه ذات شأن عظيم، وان ربنا هيعليها جدا جدا. محتوى السفر بيتكلم عن الفساد اللي هو شايفه في الشعب، و بيسأل ربنا بلجاجة زي ما قلت لكم قبل كده. فربنا بيجيبه بأنه هيأدبهم بالكلدانيين. فبيصرخ حبقوق لربنا ويقول له ده الكلدانيين في منتهى الشراسة، وما عندهمش ضمير وناس مش حلوة وكده. فبيقول له لا ما تخافش، انا هدينهم لان هم تجبروا وقسيوا على الشعب. انا كنت عايز بس يعملوا مهمة معينة، انه يعرفوهم ان هم بعدوا عني وخليهم يرجعوا يتوبوا. زي اي ضيقة او اي مشكلة او اي عقبة بيحطها ربنا قدام الانسان عشان يفوق ويرجع له. ده موجود في اصحاح 1، انه بيتكلم عن الفساد اللي بيشوفه من الشعب. فربنا بيقول له هأدبهم بالكلدانيين، فبيقول له يا رب ده الكلدانيين دول كذا وكذا وكذا. الإصحاح الثاني بينتظر ويراقب، فربنا بيأكد له مرة تانية صحة الرؤية اللي هتتم في موعدها، بأن الكلدانيين هيأدبوا شعب يهوذا وهيفنوا لأجل كبريائهم وتجبرهم على شعب الله. يعني عارفين دي عاملة زي ايه يا جماعة؟ عاملة زي مثلا ايه اولادنا. ربنا مدينا سلطة ان احنا نأدب اولادنا، هي نفس الكلمة تأديب، صح؟ طيب هل احنا بنأدب اولادنا بقى بأنهي طريقة؟ في حد بيأدب اولاده وهدفه الرجوع لربنا، وهدفه البعد عن الشر، وهدفه ان اولاده يبقوا بيشهدوا عن الكنيسة، وانه يبقوا اولاد وبنات حلوين وصالحين في العالم. ودول نماذج شفناها في كل حتة في الدنيا، مش بس في مصر. في وسط النار، في وسط الشر بره، نشوف ناس اسم الصليب عليهم رائعين، اولاد طالعين لازقين في كلمة ربنا ولازقين في الكنيسة ومختارين يعيشوا مع ربنا وناجحين في حياتهم وفايقين لروحهم، ومش ملبوسين بالموضة اللي بتطلع كل شوية، إن كان لبس ولا احتفالات ولا فجور ولا شرور ولا عدم الالتفات إلا للأنا. لا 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 مفيش، ولا إلحاد ولا الكلام ده، بنشوفهم في كل حاجة. في طريقة تانية، ده واحد بقى يقول لك ايه بقى، أدب بالحديد والنار، ويروح للمدرس يقول لك اكسر وانا جبس أبعد ما يكون عن التأديب والتربية اللي ربنا عايزهم. طب ده ربنا هيسيبه؟ لا طبعا. لما يكون إنسان قاسي في بيته، وإنسان متجبر وإنسان متكبر وإنسان ضر ولاده لأنهم بيشوفوا صورة ربنا في الأب. طب لما يشوفوا صورة ربنا في الأب يطلعوا يقول لك إيه؟ ربنا قاسي وربنا متجبر ومتكبر وما عندوش حنية ولا عنده رقة ولا عنده ضمير في التعامل معانا، حاشا. فيبقى أنت قدمت أو أنا قدمت صورة رديئة لربنا، الطفل بيطلع يكبر عليها
دي بقى بتاعت الكام سنة الأولانيين دي مهما عملت ما بتتغيرش، حاجة صعبة جدا جدا يعني. فعشان كده الكلدانيين لما أدبوا شعب الله بالسبي بس تمادوا بقى عشان يبينوا واستعرضوا قوتهم قدام العالم، فربنا أبدهم وأفناهم زي ما قال لحبقوق. لاحظوا هنا إن هم أدوا دورهم في التأديب لكن تجاوزوا هذا الدور. يعني في مثلا أب مثلا يجي يقول لك أنت مثلا أنا زعلان منك 3 أيام مش هكلمك، وفي أب يضرب حد يكسر له ضلع، فانت بتتجاوز دورك. فربنا هنا كان شديد العقاب على من تجاوز دوره. هتقول لي حتى لو هم ما يعرفوش ربنا، حتى لو ما يعرفوش ربنا، لكن ربنا بيتكلم بكل طريقة مع كل إنسان. مش بيقول الله لا يترك نفسه بلا شاهد؟ ده خلى الملوك اللي هم ما يعرفوهوش أيام إبراهيم يظهر لهم يقول له ها أنت ميت بسبب المرأة التي اتخذتها. قال له يا رب أنا بسلامة قلبي فعلت. فاكرين أبي مالك والقصص الكتيرة دي؟ يبقى إذن لازم نكون مصدقين إن ربنا بيوجه، وبيبقوا عارفين كويس قوي كلنا ربنا عايز إيه، عايز يودينا فين، واللي بيخالف بمزاجه فيستحق عقاب. طيب ده في الإصحاح الثاني. تمام. الإصحاح الثالث بيتهلل حبقوق كالعادة ويرنم لأنه شاف الخلاص وهو بيصلي. صلى. الإصحاح الثالث هو صلى. هو بدأ الإصحاح بالصلاة. بالظبط. وفي هذه الصلاة رأى الخلاص، سواء الخلاص من بابل اللي خلاص هو متأكد ومتيقن إنها استعمرت وبهدلت، أو الخلاص من الخطية والموت بالسيد المسيح بالصليب والقيامة. دي جمال. قلنا قبل كده النهاردة برضو تعدد مستويات الرمز في نبوات الكتاب المقدس. قلنا يوم الرب في صفونيا بيتكلم عن يوم مجيء السبت، بيتكلم عن يوم نهاية حياة كل واحد فينا، ده يوم الرب. بيتكلم عن يوم الصليب والقيامة، يوم الخلاص للعالم كله. بيتكلم عن يوم الأخير، الدينونة الأخير. تمام. ويعزي الشعب ويديله رجاء. دي المحتويات او المحاور بتاعه سفر حبقوق. الاصحاح الاول بيتكلم عن ايه؟ مين فاكر؟ فساد الشعب. وصرخ لربنا، ربنا قال له هأدبهم بالكلدانيين، قال له يا رب ده في منتهى الشراسه. ادي الاصحاح الاول. الاصحاح الثاني انتظر وربنا اكد له اللي قلته هيحصل، هيجي بابل وهتهزم يهوذا وهتبهدلها، بس ما تزعلش لانه حبيبه ولانه متمسك بيه في الصلاه ولانه مصر ياخد اجابه. ما تزعلش، هخليهم يتعاقبوا هم كمان اذا تجاوزوا الشراسه بتاعتهم، طلعت وتجاوزوا حكايه التأديب. تمام. الاصحاح الثالث تهليل وترنم وصلاه ورؤيه للخلاص ووعد بالرجاء. هقول لكم بعد حاجات كده تخص سفر حبقوق، اضواء كده على السفر بسيطه. قديس جيروم يقول حبقوق المصارع مع الله مثل يعقوب. دي اللي قلتها لكم من شويه. حبقوق المصارع مع الله مثل يعقوب. دخل في حوار مع ربنا، سأله، صلى بلجاجه، ربنا اجابه عن كل تساؤلاته وجادل مع ربنا زي ما كنت بقول لكم من شويه. لما يجي مثلا ايه يقول لك اصل فادي غلط، بس انا يعني اوعدك انه ايهاب هيربيه، وتقول له ايهاب ده فاسد، هيربي ابنك الخادم بتاعك، يقول له ما تخافش دي خطتي، لكن انا لو ايهاب تجاوز بفساده برضه هربيه. وهكذا تلاقوا الممالك الدنيا كلها كده مملكه تطلع ونجمها يعلى وبعد كده تخفت ولا نسمع عنها حتى بعد هذا التاريخ. صح؟ يعني ياما ممالك قرينا عنها وسمعنا عنها وموجوده في الكتاب المقدس ملهاش اي قيمه دلوقتي عشان ده كان وعد ربنا. تمام؟ طيب يقول ان حبقوق عانق الله ولم يتركه حتى اجابه. شوفوا الجمال، عشان ده معنى اسمه المعانق او المحتضن يعني. وبعدين يقول لك لما تشوف الفساد والظلم بقى عالي قوي، عارفين الايه الجميله
اللي هي إذا رأيت ظلم الأشرار والفساد في الأرض فلا إيه؟ مش تجزع، حاجة شبهها يعني. ففوق العالي عاليا يلاحظ والأعلى فوقهما، فلا ترتع من الأمر، لا ترتع من الأمر، ما تتخضش، ما تتشقلبش قناعاتك وإيماناتك. أما تستعين بغنى ولطف الله وإمهاله. دي شبهها. لكن انا بقول على الانسان البار ابن ربنا اللي بيشوف يقول له يا رب كل الظلم ده حواليا وانت ساكت ولا ايه؟ لا، ما تخافش، مش سكوت ابدا. فلما يحصل كده، بدل بقى ما نتذمر والانسان في ناس سابت ربنا من كتر ظروفها القاسيه، لا، ده احنا نلجأ لربنا بالصلاه زي داود وزي حبقوق، فربنا بقى يجاوبنا ويريحنا ويطمنا، واللي يقوله لنا هتلاقيه بيحصل. تمام؟ زي ما قلت لكم، السؤال الكبير بتاع حبقوق كان: لماذا تنتصر بابل المتكبرة الظالمة الشرسة على شعب الله؟ وهو سؤال كل الأجيال. تلاقوا النهاردة دولة عاتية لمجرد انها معاها شوية سلاح، مهما كانت ظالمة ومهما كانت ما تعرفش ربنا، حتى لو بيدعى عليها اسم الله، لكن تخش بلد غلبانة ملهاش ذنب عشان هي عايزة مثلا البترول اللي ربنا طلعه في البلد ديت، ولا عايزة المكان عشان تعمل مينا ولا قاعدة عسكرية ولا بتاع، تروح ايه خربها للآخر بأي دعوة وبأي حجة وبأي كلام، الناس بتموت. بس لا، ربنا كل ده موجود في خطته. وتفتكروا برضو هتلاقوا بقى حكاية السؤال ده موجودة في مزمور 73 وأرمية 12 وأيوب، وكله يعني موجودة في كل حتة. طيب، الله حكمته عالية وهو محب للبشر، يعني حتى وهو بيأدب هو بيحب اللي بيأدبه. مش قال أحب الذي أؤدبه؟ ليه بقى؟ لأنه عشان يرجع لي. الذي يحبه الرب يؤدبه، عشان يرجع لي. وقلنا انه حتى كلمة التبكيت بتاعة الروح القدس اللي موجودة في الكتاب المقدس لما تيجي تقرا ترجمتها معناها انه يشير الى الاشياء اللي مش لائقة. مش معناها بقى تأديب وتبكيت وذبح مش تأديب للهلاك. قلنا برضو عند نبي تاني قبل كده، مش تأديب للهلاك ولكن تأديب للايه؟ للعودة. تمام؟ طيب، لما افكركم بموقف برضو لما السيد المسيح سألوه برضو سؤال كده كوني كده، زي ما احنا بنقعد نسأل بقى ونضيع وقت. في ناس بقى مسيحيين يقعدوا يضيعوا وقت، طب الأطفال اللي ماتوا قبل ما يتعمدوا، طب دول أطفال، طب ما عملوش حاجة، وإيه وكلام رايح جاي على السوشيال ميديا. يا عم قوم صلي، خليك انت في قامة قيامتك على رأي زي ما قلت لكم المرة اللي فاتت. انت مالك لما يقوم هيبقى ايه؟ ما خليك. لما سألوا السيد المسيح قالوا له الجليليين اللي بيلاطس خلط دمهم بذبايحهم، فاكرين السؤال ده؟ واللي في بابل في سلوام وفي بابل وسقط عليهم البرج فماتوا، ايه موقفهم دول؟ المسيح قول خالد ملوش علاقة خالص بالإجابة عليهم، بس هو إجابة. ما تخليك في نفسك، إن لم تتوبوا فجميعكم كذلك تهلكون. أنت بتخليك في نفسك، أنت بترضي ربنا. ربنا عادل، وكل واحد قدام الله في اليوم الأخير. مش حد، ما فيش إنسان هيقدر يقول له أنت حكمت عليا بظلم، حتى لو كان قدامنا آلاف بيموتوا. لكن أنت خليك في نفسك، توب، الحق. دي هتلاقوها في لقا 13. طبعا برضو في حتة تانية في حبقوق جميلة قوي. احنا كخدام نلاحظ كده ان حبقوق ده خد هموم مخدوميه ومشاكل شعبه وحطها قدام مين؟ قدام ربنا. لا فكر يحل ولا جاب كارت ولا عمل معرفش ايه ولا يقولوا يعني مش مشكلة، طب ما تدفع اذا كان بيقولوا عليها رشوة ولا بتاع وحل مشاكلك وخادم. لا، هو حط المشكلة قدام ربنا وقال له يا رب ولادك، ويصرخ ويعيط ويبكي ويتوسل ويجادل مع الله ويعانق فيه، ومش هسيبك الا لما تقول لي. يعني يا ريت نتعلم ان احنا نبقى مسؤوليتنا عن الخدمة والمخدومين تبقى بهذه الدرجة. بولس مرة قال الآن أعيش إن ثبتتم أنتم في الرب. تصوروا؟ يعني
اعيش الان، انا اعيش اذا ثبتتم انتم في رب. لو انتوا ثبتوا في ربنا يبقى هو ده اللي انا عايزه، ما ثبتوش في ربنا يبقى ايه لازمته؟ كل اللي انا عملته ملوش لازمه. تمام. طبعا الخادم اللي بيعمل كده بقى ويطرح هموم مخدوميه قدام الله بيجد بقى العزاء ويجد التسبيح والفرح، حتى لو هو مش فاهم الدنيا بتمشي ازاي، لكن ربنا بيحط في قلبه السلام ده، يقول له يسكت في محبته. تمام. واحنا كأولاد الله الأبرار المفروض نحيا بالإيمان. عشان كده حبقوق بيقول في 2:4 البار بإيمانه يحيا. البار بإيمانه يحيا. طبعا دي موجودة في عبرانيين 10 خدها من حبقوق. أما البار فبإيمانه موجودة في رومية 1، موجودة في غلاطية 3. الإنسان عايش بالإيمان. طب عايش بالإيمان ده بر؟ بر. طب ليه؟ بر الإيمان اللي اتكلم عنه في رومية، إن برر إبراهيم تبرر ببر الإيمان مش ببر الأعمال. طيب تبرر ببر الإيمان. بر الإيمان إن الإنسان يبقى مصدق إنه اللي ربنا بيعمله كله مظبوط. أنا مصدق إن ده في الآخر خير وبركة، أيا كان بقى بيحصل حوالينا، بيحصل جنبنا، بيحصل قريب مننا، ده لازم يكون إيماننا. الأعداء الكبار لشعب الله على مدار التاريخ كانوا أدوم، أشور، بابل. وأدوم كانت تاخد معاها بني عمون وعمون ومش عارف ايه. تلاقوا بقى عبادية تنبأ على أدوم. اتفضل. لا، أشور اللي هي العراق برضو. بابل وأشور الاثنين في العراق الحديثة، كانوا جايين من نفس المكان. إيران اللي هي فارس، اللي هو كان كورش واحد من الملوك بتوعها. تمام. هتلاقوا عبادية تنبأ على أدوم، حبقوق تنبأ على بابل، نحوم تنبأ على أشور. تمام. طيب في قصة جميلة جدا موجودة في أقول لكم بس حاجة على اللي فات، إن الروح القدس بيختار هذا الخادم الناري المصلي اللي واعي بمشاكل عصره ومشاكل شعبه ومتثقل بيها أمام الله. كلمة وحي ترجمتها ثقل. يعني يقول لك ايه، مش زي ما انتوا كنتوا فاهمين يا جماعه انه انا بختار اي حد كده ماشي في الشارع واقول له خد ادي وحي يقوله للناس. ده قلبه متثقل بمشاكل شعبه ومشاكل عصره، فربنا يقول له طب انا هقول لك بقى هيحصل ايه. وده اللي حصل مع حبقوق وبيحصل لغايه النهارده. الخادم اللي بيصلي ويطلب حل لمشاكله ومشاكل ولاده ربنا بيفرحه حتى في وسط الثقل. اخر حاجه بقى في تتمة دانيال في الأسفار القانونية الثانية اللي يا رب يجي يوم وندرسها مع بعض لأنها عظيمة وإحنا يعني مش مدينها حقها، مع إن الكنيسة بتتكلم عنها في الطقس طول السنة زيها زي غيرها. ده ليلة السبت الفرح كلها من الأسفار القانونية الثانية. نقرأ قصة سوسنة وقصة مش عارف إيه وحاجات كتيرة جدا جدا. وسفر طوبيا نقراه في الجمعة اللي قبل جمعة ختام الصوم بالكامل في القداس، حاجات كتيرة جدا يعني. تمام. في قصة بقى في تتمة دانيال 3 من 29 ل 38، قصة لطيفة جدا عن واحد اسمه حبقوق. بيقال ان هو حبقوق النبي كان قاعد في اورشليم بيجهز اكل، فجه ملاك شاله من شعره وداه بابل بالاكل. ادى الاكل لمين؟ لدانيال اللي كان في جب الاسود. شوف ربنا بيعول اولاده ازاي. يعني دانيال كان في جب الاسود، طب الاسود ما كلتوش، هو ياكل ايه؟ ربنا بعت له حبقوق ملاك خده، وبعد كده الملاك رجعه تاني. ارجعوا اقروا القصه دي في سفر تتمة دانيال الاصحاح الثالث. هما الاثنين كانوا في زمن واحد. هو كانوا في زمن واحد طبعا، في نفس الزمن. نفس الزمن. ولاحظوا ان دانيال اترمى في الجب مرتين، فدي تقريبا تاني مره بتاعت حبقوق. دانيال النبي
لا القصه في بقيه سفر دانيال، في الاسفار القانونيه الثانيه اللي هي توبيا ويهوديت وعزرا ومكابيين اول وثاني. تمام. اشكركم جدا جدا، وان شاء الله المره الجايه ناخد الثلاث انبياء المتبقيين، حجي وزكريا وملاخي. لالهنا المجد الدائم من الان الى الابد امين.